اللهم ربنا لك الحمد، ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخاف عذابك، إن عذابك الجد بالكافرين ملحق. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.